السلام عليكم ورحمة الله. تويوتا 86 تعتبر سيارة صغيرة الحجم رياضية، ولكن بالفئة تاعتها، يعني مفعولها ليس يعتبر مفعول جبار كسيارة رياضية قوية، ولكن هاي السيارة راح تغير المفهوم والنظرة تاعتك عن تويوتا 86، لأنه هاي السيارة بقوة 725 حصان، صاروخ صغير الحجم. أوريكم أداءه، تسمعوا الطرب تاعه. خلينا نبلش، هيا بنا. قبل ما نبلش حلقتنا، أعطونا تقييمكم للسيارة من 100. في البداية بدنا ندعس. في البداية بدنا ندعس دعسة لعيونكم. أبشر عمور، دوس لعيونكم تشوفوا قوة السيارة، تسمعوا صوتها. السيارة عبارة عن وحش صغير ولكن مزود معدل، مفعوله جبار، نشيط جدا. فرح نحكي عن هذا التعقيد الميكانيكي والتزويد العلمي اللي صار على هاي السيارة. ولكن في البداية، المصنعين اليابانيين في حقبة ال80 وال90 كانوا متميزين جدا انه بيصنعوا سيارات عملية رياضية صغيرة، ما بتكلف ثروة مشان تشتري هاي السيارة، وبنفس الوقت تاخذ منها اداء رياضي حلو، دفع خلفي، بتستمتع. اساطير يابانية. العالم تطور، تحسن، تغير، صاروا اليابانيين يصنعوا سيارات إما رياضية عالية الأداء وغالية جدا، أو سيارات رياضية بالفكر تاعهم القديم، بس صار نسبة وتناسب إنه قوته ضعيف مقارنة مع كل المنافسين. الأوروبيين الأمريكان صاروا يصنعوا سيارات رياضية صغيرة كبيرة متوسطة، هورس باور كثير وسعره رخيص، فلذلك الوهج الياباني خف كثير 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 مقارنة مع الماضي. الماضي كانوا اساطير. لما واحد يقول لك انا عندي تويوتا 86، عندي تويوتا سيليكا، يعني اشي اسطوري، واو. تويوتا سوبرا، واو. هلا انت بتيجي تحكي وين السوبرا؟ ما في سوبرا، الحمد لله راح ترجع قريبا يعني. فوجهة النظر عند المصنع الياباني كانت شوي يعني غريبة، نقدر نقول فاتهم القطار. بدي احكي عن تويوتا ونيسان بنفس الوقت على سيارتين كلياتكم تعرفوهم، اللي هم تويوتا 86 ونيسان زد. هدول السيارتين لما طلعوهم احيوهم باجيالهم الجديده، شو سووا؟ والله طلعوهم بمحركات تنفس طبيعي عاديه، وحكوا لك اوه سياره رياضيه وهي الليمت تاعها. الباور تاعهم قليل، يعني تويوتا 86 اقل من 200 حصان قوتها. بهذا الزمن شو بسوي ال 200 حصان؟ ما بيعملوا شيء. يعني انت اوكي بتستمتع، انت كشخص بيشتري تويوتا 86 اوكي سعرها جدا منافس، عمليه، ما بتخرب، بتعيش معك اذا حافظت عليها، دفع خلفي اكثر ميزه فيها، فانت بتستمتع فيها. ولكن اذا انت بترول هيد عاشق للسيارات، بعد تقريبا شهر راح تقول اوه اتمنى لو هاي السياره كانت تيربو، ان اقدر اعدل شوي، اقويها شوي. فهون كانت المعضلة. ليش يا جماعة تويوتا طلعتوا ال 86 بس تنفس طبيعي محرك صغير 2000 سي سي؟ هاي كانت مشكلة. هاي السيارة اللي معنا لليوم فل تعديل. محرك السيارة الأساسي ال 2000 سي سي انفك، تم تعديله بالكامل من الداخل. السيارة عليها ستروكر كت كامل، سعة السي سي تاعها، سعة المحرك صارت 2100 سي سي، كل حشوة المحرك معدلة، كرانك، درعان، بساتن، براغي الراس، كم شفتات، كله معدل، كله مزود. تيربو عملاق راكب على السيارة. هاي السيارة تحولت، صار فيها نقلة نوعية من عالم الأقل من 200 حصان لعالم جبار. هلا هاي السيارة أكبر ميزة موجود فيها بتويوتا 86 كلهم، الكمبيوتر الأساسي تاع السيارة جدا متطور وذكي جدا. يعني شايفين هاي السيارة الصغيرة عليها أحسن كمبيوتر ستوك بكل سيارات اليابان. الكمبيوتر اللي عليها تقريبا ممكن تقول أحسن من نيسان جي تي آر، تخيلوا، مع أنه سيارة عادية جدا. شوفوا إبداع تويوتا وين. هذا الكمبيوتر الستوك اتمكن اللي عدل السيارة أنه يساوي 4 ستيجات على السيارة، يتحكم بالقوة تاعت السيارة. فالسيارة أقل ستيج عليها ستيج 1 بتكون التيربو تاعها فاتح 1.2 بار، هذا أقل إشي على بترول محطة عادي. ستيج 2 بتصير السيارة فاتحة 1.6 بار، والسيارة بتكون قوتها تقريبا 616 حصان. إحنا حاليا بنسوق السيارة على 616 حصان. ستيج 3 وستيج 4 هم الماكس باور، ولكن ستيج 3 خلطة بترول بين بترول محطة وبترول مزود، وأقوى ستيج 4 على فل إيثانول
ريس فيول بتكون السيارة بتعمل 725 حصان، وضغط التيربو بوست 2.2 بار، يعني لما يفتح التيربو بصير إقلاع بالسيارة. هلا الميزة الأساسية اللي صارت على هاي السيارة المحترفين اللي عدلوها شو سووا؟ هلا التيربو لما يفتح كلياتنا بنعرف انه تويوتا 86 البالانس تاعها صعب لانه السياره شورت ويل بيس. شو يعني؟ يعني العجل الامامي مقارنه مع العجل الخلفي المسافه بينهم صغيره، فانت لما تدعس اذا كانت السياره البالانس تاعها القوه تاعتها اكثر من الاساسي والتيربو بيفتح مره واحده، راح تفقد السيطره وراح تسوي زي ما بقولوا بالانجليزي سبين، راح تفلت منك السياره، فممكن تسوي حادث، ممكن تساوي كارثة. فهذا الشغل ما بزبط. فالجماعة المحترفين اللي عدلوا السيارة شو سووا؟ من خلال الكمبيوتر الستوك الأساسي، شوفوا الفن اللي صار فيه، برمجوا السيارة إنه البوست تاع التيربو بيفتح على مراحل. البوست مثلا بقول لك إنه إحنا هلا ماشيين 1.6 بار، ما بيفتح أول ما أدعس ويفتح التيربو بسرعة 1.6، لأنه إذا بيفتح 1.6 بار مرة واحدة السيارة راح تفقد السيطرة فورا ومش راح نقدر نضل دايسين فل. فالسيارة بتفتح على مراحل شوي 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 لحد ما يرتفع الار بي ام، والكمبيوتر يستوعب انه السيارة خلص السيارة ماشية وما عندها اي مشكلة، فخلص السيارة بتقلع معك. فانت هاي السيارة القوة تاعتها فعليا تاخذها الاقلاع ثالث رابع خامس سادس، راح تشوف اشي جنوني. اعطيكم دوسة لونش كنترول تشوفوا قوة السيارة، تسارع، شوفوا الغيارات كيف اول ثاني ثالث، حتى مع سيستم التراكشن كنترول انه بيفصل وبيشتغل، بس السيارة بتمشي. شوفوا كيف تمشي. يلا بسم الله. السيارة ماشية ما عندها مشاكل. دفع خلفي، تحكي بعالم ال 600 حصان، ايد على الستيرنج ايد على الجير والسيارة مقلعة. فهاي ميزة جدا قوية بالسيارة. انا حبيت الفكرة، تعديل علمي صح. التراكشن كنترول تاع السيارة تم اعادة برمجته بالكامل من الشباب من خلال الكمبيوتر تاع التراكشن كنترول، برمجوه، سووا له تمبلت جديد، معادلات جديدة انه يستوعب قوة السيارة، مش انه والله هذا تراكشن كنترول تاع 86 عادية، لا، حسب الاستيجات اللي انت بتشتغل عليها بقول لك انه بساعدك، خذ امشي خلي السيارة تتسارع ما عندك مشاكل. فميزة جدا قوية. هلا احنا حكينا تعدل المحرك وتعدل التيربو، صار تيربو عملاق، اكيد سهل جدا هاي العمليه. انت التعديل مشان تسويه صح لازم تكمل المعادله. السياره بالخلف عليها ليميتد سليب ديفرنشال معدل بالكامل، العجلين بفرقوا 100% مع بعض، فالسياره بتمشي تتسارع، مش انه انت بتفقد السيطره عنها. الاكسل الموجود اللي بالخلف، الاكسلين معدلين. الباكج تاع الليميتد سليب ديفرنشال والاكسلز الموجوده بالخلف باكج تاع 1000 حصان، فيعني مهما قويت هاي السيارة راح يستحمل القوة تاعتها. الجير بوكس تاعها اكيد مش 86 ستوك، لانه ال 86 ستوك مش راح يقدر يستحمل هذا القوة. الجير بوكس بالكامل حشوته معدلة، مدعم، يستحمل لتقريبا 1000 حصان، ما عنده مشاكل. فيعني صراحة السيارة فيها ابداع، المعادلات كاملة بالسيارة، صح انه صغيرة ولكن يعني مفعولها جبار. انتركولر السيارة، مبرد الهواء تاع التيربو قبل ما يدخل على المحرك، حجمه عملاق، سيستم فيول بالكامل مشان يأمن أكبر كمية بترول لغرفة الاحتراق، بالذات لما تدعس وتتسارع والسيارة فاتحة بوست. بخاخات حجمهم عملاق معدلين، فالسيارة من كل زاوية من كل قطر معدلة مشان تقول لك خذ باور، أعطيها أكشن الحبيب، استمتع. السيارة مزود عليها جنوط خفيفة الوزن من نوع ريز، وأيضا مزود على السيارة بريكات STI بالأمام وبالخلف مع دسكات بريك معدلة وبادز اللي هم فحمات البريكات المعدلين لتحسين أداء السيارة. وأيضا من الأمور اللي تم تعديلها على السيارة استخدام دراي شافت للسيارة اللي هو عمود نقل الحركة من الجير بوكس للديفرنشال الخلفي، مصنوع من الكربون فايبر، خفيف بالوزن وقوي جدا. من الميزات الموجودة بهاي السيارة انه السيارة فلات فوت، فيعني مثلا انت بدك تدوس بالسيارة ما في داعي انه انت تشيل رجلك على البنزين، فانت ضلك داعس فول هيك وادعس كلتش وبدل.
ما في داعي انه انت لما تيجي تبدل تشيل رجلك على البترول ترجع تعطي بترول. فهاي ميزه بالسياره من خلال الكمبيوتر الذكي اتبرمجت وتساوت مشان السياره تعطيك احسن اداء ممكن. مصات الصدمات تاعت السياره adjustable coil over suspension، تقدر ترفع السياره، تنزل السياره، تتحكم بزاويه ميل تحت العجلات الاماميه مشان انت شايفين صاحب السياره بروح فيها دريفت عليها هيدروليك هاند بريك، بامكانك يعني تدرفت فيها تشحط فيها. احنا ما راح نشحط بالشوارع العامه، بدك تعطيها درفت تروح على الحلبات، استمتع ببيئه امنه، ورينا قدراتك ورينا الفن تاعك يا الحبيب. نعطيكم دوسه ثانيه لانه يعني السياره طربيه. لانش كنترول لعيونكم، بسم الله. سيارة فيها متعة قيادة، بتحس حالك سايق سيارة جو كارت صغير كثير ولكن متفاعلة معك، متجاوبة معك. هاي السيارة كتعديل، هلا السيارة عليها حزمة كثير قوية وكل التعديلات راح اشرح لكم عدد من التعديلات شو بكلفوا. السيارة كلفها التعديل 100,000 درهم إماراتي. هلا انت بامكانك تعدل تويوتا 86 بمبالغ اقل. راح يظهر امامكم على الشاشة عدد من التعديلات، انت حسب الحزمة اللي انت بدك اياها والتعديلات اللي بدك اياها. ولكن من اهم الامور اللي انت تشتغل عليها كتعديل، انت لازم تعدل الجير بوكس، الليمتد سليب ديفرنشال، والاكسلز الموجوده بالخلف مشان خلص شو ما تعدل وتزيد قوه تستحمل القوه اللي انت بدك تعدلها، وامشي حبه حبه. هلا في ناس بقول لك طب ال 86 ليش ما احط عليها السوبر تشارج؟ السوبر تشارج يعتبر ممتاز وبيقوي السياره ولكن لليمت معين فقط، لانه السوبر تشارج كميه الهواء اللي بتدخل داخل غرفه الاحتراق محصوره ومش كميتها كبيره. فلذلك التيربو كضغط، احنا بنحكي لما تكون السياره فول باور 725 حصان تكون فاتحه 2.2 بار، سوبر تشارج ما بقدر يفتح لك 2 بار. فلذلك اللي بده قوه ويختصر الموضوع وما يضيع فلوسه تيربو، وانسى الموضوع لا تحط سوبر تشارج. الاكزوست والهيدرز تاع السياره بالكامل مزود معدل، بلو فالف، فلتر هواء عملاق، كل هاي الامور اساسيه موجوده على السياره. الكلتش كت تاع السياره مزود ومعدل، السياره عليها دبل بليت فالكلتش تاعها قوي وبستحمل الهورس باور تاع السياره وما عندك مشاكل بقوتها. ميزة تويوتا 86 وزنها الخفيف كثير. هلا انت اذا بتشتري سيارة 86 باقل اوبشن بيكون وزنها تقريبا 1200 كيلو، هاي السيارة فول اوبشن حتى تشغيل من خلال الزر بيكون وزنها تقريبا بال 1300 كيلو. مع هذا الباور السيارة جو كارت صغيرة مفعولها جبار. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا بهاي الحلقة المميزة. بحب اشكر صديقي العزيز سامي بدوي، هو اللي قدم لي هاي السيارة مشان نجربها ونختبرها لجمهور عرب جي تي المميز. كل الشكر والتقدير له. هو صاحب ومؤسس كراج سام بيرفورمانس، كراج جدا محترف بعالم تزويد السيارات بالذات اليابانية، سوبارو ايفو جي تي ار 86، كل هاي الامور اي سيارة يابانية جي دي امز عندهم. وايضا هلا راح يفتحوا تخصص سيارات اوروبيه، فالجماعه متوجهين صح. عندك سياره مميزه، عندك سياره نادره اسطوريه مزوده صح، تواصل معي عبر حسابي على الانستغرام الظاهر امامكم،
وإن شاء الله يكون في نصيب ونجرب سيارتك المميزة ونسوي حلقة مميزة نحو شعارنا الدائم للعالمية باسم العرب مع عرب GT. في أمان الله.